بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إن شاء الله نكمل كلامنا على موضوع الانترودكشن البسيطة الخاصة بال HCM. طبعا دي الانترفيس اللي احنا اتفقنا عليها اللي هي السبرينج بورد. في عندي حاجة اسمها انفلات اللي هي اوريدي في عندك زي ريديو بوتون كده. لو ضغطت على ريديو بوتون تانية اللي هي على زي كويك اكشن دي توديك لصفحة تانية، بس أنا اوريدي عندي على الانستنس يعني في اير موجود. المفروض إن الانفراد دي بتوريك زي ويدجت كده أو يعني توريك زي سامري أو جرافس عن مثلا شورت عن موضوع الابسنس عن موضوع البيرو حسب ما أنت بتعمل عملية كاستمايزيشن فيه. فدي حاجة اسمها انفلات على أساس إن أنت لو قريتها في أي دوكيمنت ولا حاجة تبقى عارف إيه هي فايدتها. طيب هنتكلم دلوقتي عن جزء اسمه ال FSM أو Function System Manager. ايه فكره الاف اس ام؟ بيقول لي الاف اس ام دي عباره او فانكشن سيستم مانجر هي عباره عن جايد بروسيس فور ذا امبلمنتيشن ابلكيشن امبلمنتيشن لايف سايكل. بتكون معاك الاف اس ام دي من اول البلاننج، من اول ما بتحدد الاوفرنج بتاعتك. يعني ايه الاوفرنج؟ اوريدي العميل ده هيدفع له ايه على السيستم؟ هيدفع له مثلا اتش ار ولا فاينانشال ولا سبلاي تشين ولا ايه هي الموديولز اللي هو محتاجها عشان يحصل له تفعيل. يعني هي ده معنى كلمة اوفرنج. وبعد كده نبتدي نعمل عملية كونفيجر الاوفرنج، اختار من الاوفرنج دي حاجات معينة وفيتشرز معينة محتاج اعمل لها وفيتشر معينة مش محتاج اعمل لها انيبل. وبعد كده بعمل حاجة اسمها implementation اللي هو الامبلمنتيشن بروجكت اللي هو المشروع اللي انا هبتدي اعمل عملية الكاستمايزيشن فيه للعميل. يعني الامبلمنتيشن اللي هو البروجكت ده اللي هو العميل بالنسبه لي. العميل ده شركه مثلا اي حاجه، شركه سي اس اس. اوريدي ده الامبلمنتيشن بروجكت بتاع اسمه سي اس اس. هو الفايل اللي هبتدي اعمل فيه كل التاسكات، ابتدي اعرف الاورجنايزيشن ستراكشر الخاصه بالشركه دي، ابتدي كريت الاقسام، ابتدي كريت الوظائف، البوزيشن، الجريد، حاجات كتير جدا. كل حاجه انت بتعملها المفروض ان هي بتسمع جوه مشروع العميل او الامبلمنتيشن بروجكت بتاع العميل. بعد كده طبعا اقدر اكسبورت وامبورت داتا. يعني اقدر لو انا شغال على انستنس تيست انستنس اقدر بعد كده اكسبورت للبرودكشن انستنس. طبعا يعني ايه تيست والبرودكشن ده اوريدي اي عميل بيبتدي يعمل سبسكرايب مع اوريكل بيجيله تو يو ار ال. او اليو ار ال بيكون اللي هو التست انستنس، يعمل عليه الكونفجريشن بتاعته ويتست عليها اللايف سايكل بتاعت الداتا ماشيه ازاي وهي منين الكلام ده كله. خلص كل شغل الكاستمايزيشن على الابلكيشن بتاعه بشكل كامل بين الشغل ده من التست انستنس للبرودكشن انستنس. تمام، ده بيبقى كريدنشال تاني يو ار ال تاني يوزر نيم وباسورد، وبيعمل عمليه اكسبورت من هنا ويمبورت الناحيه التانيه. وطول ما هو شغال طبعا عمال يعمل تاسك سيرش ويبتدي يعدل في تاسكات ويحط تاسكات زياده او يمانج الدنيا او يعمل مينتين للامبلمنتيشن بتاعه. فدي فكره الاف اس ام. طب فين الاف اس ام ده بقى، وايه هو الامبلمنتيشن بروجكت ده، نوصل له ازاي برضه؟ كل الكلام ده تعالى نتكلم فيه دلوقتي مع بعض. طيب تعالى كده بمنتهى البساطه هدخل على النافيجيتور من هنا اللي هو سيتنج اند اكشن، منها حاجه اسمها سيت اب اند. بمجرد ما ادخل على سيت اب اند مينتنس انا كده بالفعل دخلت على الاف اس ام او الفانكشن سيت اب مانجر. في الفانكشن سيت اب مانجر هنا بلاقي اول حاجه اسمها تاسكس، مجموعه تاسكس كده اقدر اعملها زي مثلا مانج امبلمنتيشن بروجكت اللي هو اعمل امبلمنتيشن بروجكت او كوبي كونفجريشن او مانج كونفجريشن او اعمل عمليه اكسبورت او امبورت او مانج سيت اب كونتاكت ريفيو او سيرش. عندي مجموعه تاسكات كده اقدر اعملها، اشهرها طبعا اللي هنتكلم فيها اللي هو مانج امبلمنتيشن بروجكت. وعندي فوق مجموعه اكشن دي لو انا عايز اكسبورت حاجه معينه، تاسك معين عايز اعمل له اكسبورت او حاجه معينه عايز اعمل لها عمليه امبورت. وتحت خالص كده عندي حاجه اسمها جو تو اوفر اللي انا بقول من الاف اس ام دي. اول حاجه بعملها بروح لحاجه اسمها الاوفر. ايه الاوفر دي؟ اللي هي الموديول. يعني العميل ده عمل سبسكرايب مع اوريكل على ايه؟
هل هو على اتش ار، هل هو على ماركتنج، هل هو على سيلز، هل هو على حاجه خاصه بالكاستمر. يعني كل دي موديولز زي ما شايفين كده. تمام. purchasing، supply chain، project financial management. ايه هي السيرفيس سيلز، ريسك مانجمنت، ايه هي بالظبط الموديول اللي هو طبعا اللي يخصنا في ال HCM هو التو اوفرنج اللي هو الورك فورس ديبلويمنت، وده اكتر حاجه شغلنا فيه. تمام. والورك فورس ديفلوبمنت اللي هو فيه موضوع يعني الديبلويمنت ده هو اللي فيه الكور والبيرول والابسنس. لو انا هنكمل بقى حاجات توبكس ادفانسد شويه، فبروح هنا حاجه اسمها الورك فورس ديفلوبمنت، وده منه اشهر مديول اللي هو موضوع التالنت مانجمنت. التالنت اللي هو فيه ايه؟ اللي هو فيه الكارير، واللي فيه الليرنينج، وفيه البرفورمانس، وفيه الجول، فيه تفاصيل جميله جدا يعني، وحاجات ظريفه. بس مني اغلب شغل الناس بيكون في الجزئيه دي. الشركات بس اللي هي دايما بتبقى يعني غنيه شويه او معاها فلوس شويتين، يعني هو اللي بيروحوا ناحيه التالنت وهكذا. طيب. طب في حاجات تانية برضك، يعني في ابلكيشن تانية ممكن اعمل منها انتجريشن، او بحتاج ان انا اتعلمها او اعرف عنها اي حاجة غير التول دي. بص، هو انت مش محتاجه لان هو اوريدي المفترض ان انت بيبقى في موظفين مخصصين بحتة الريكروتمنت مثلا، في ثيرد بارتي كده موجود، تعملوا انتجريشن مع الفيوجن. برنامج اسمه تالية. ده اوريدي ده ابلكيشن عباره عن ريكروتمنت ابلكيشن وليرنينج ابلكيشن اسمه تالية. بس هو مينلي يعني المشهور فيه جزئيه الريكروتمنت، عمليه التوظيف وكذا. فبيحصل عمليه انتجريشن مع الفيوجن عشان تستفاد بالفيتشر اللي موجوده في الحاجه اللي اسمها التالية. تعالى نرجع لكلامنا تاني ونقول ايه هو الورك فورس ديبلويمنت والديفلوبمنت، تو موديولز او تو اوفرنج اللي انا هفعلهم بالفعل. طيب انا عشان اطمن برضك ان هم اوريدي يعني فعالين وموجودين معايا، خلينا اقول له opt in feature، واتاكد ان هم معمول لهم enable. طالما هنا معمول لهم دول كده enable يبقى كده خلاص تمام. زي ما انتم شايفين اهو في التايم اند ليبر، في البيرول، نزلت تحت شويه الاقي في اللي هو في الابسنس، وفي الابسنس مانجمنت، في كل حاجه انت محتاجها. ده اللي هو الورك فورس ديبلويمنت. طب ما طالما في كل حاجة محتاجها، ليه هعمل برضك انيبل للأوفرنج التاني اللي هو الديفلوبمنت؟ عشان انت لو ناوي تشتغل حاجة زي موضوع التالنت مانجمنت والبرفورمانس والجول والكلام ده كله، هتقدر تلاقي كل الموديولز دي. يعني زي ما شايف كده في جول، في البرفورمانس، في تالنت ريفيو، في سكسيشن مانجمنت، في تفاصيل خاصة بموضوع التالنت. طيب كده خلاص انا اطمنت ان انا الفيتشر دي enabled والدنيا تمام. هقول له done، واروح بقى على موضوع المانج امبلمنتيشن بروجكت. طبعا بوصل لها منين؟ من الاف اس ام او الفانكشنز. رحت للامبلمنتيشن بروجكت بتاعي، بيقول لي اول حاجه دي عندك امبلمنتيشن بروجكت قديمه. لو انت علمت على اي امبلمنتيشن بروجكت ده، كريستال ده كان امبلمنتيشن بروجكت كان عامله. لو انت عايز تشوف شكل كده تشارت عنه، في عندي حاجه اسمها اوفر فيو. هيوريني بشكل جرافس كده التاسكات اللي خلصت فيه قد ايه، واللي لسه ما خلصتش فيه قد ايه. نوت ستيديوس يعني ده ما فيش حاجة أصلا اتعملت فيه خالص، مفيش أي تاسكات اتعملت فيه. فهنا بيقول لي إن هو مفيش أي تاسكات اكتملت. والستيتس باي تاسك بقى، تاسك في الديفلوبمنت وفي الجزئية الديبلويمنت مفيش أي حاجة برضه فيه اتعملت، كله فاضي تماما يعني. والريسورس اللي حصل لها assignment هو واحد بس، ريسورس معمول له assign لموظف واحد بس، واضح إن هو ما عملش أي حاجة فيه بقى. وأنا هنا عندي assign detail
زي ما شايفين كده كل الاسايند لنفس اليوزر ده، يعني كل الامبلمنتيشن بروجكت دول كان نفس اليوزر اللي اسمه اتش ار. طبعا لو انت حابب اي مشروع من المشاريع اللي حابب ان انت تلغيه، تقدر تقف عليه وتعمل له جديد. تمام. طيب هنعمل ده. لو عايز create implementation project جديد باجي هنا بقول له create. طبعا لو عايز تسيرش بالسيرش، اتفقنا قبل كده ان انا في عندي حاجه اسمها advanced search. اقدر هنا اروح على advanced search واقول له انا عايز سيرش عن آه اسم equal كذا او not equal كذا او contain او don't contain، ولو في description معين وستيتس معينه، وتعرفنا برضه ازاي اقدر اضيف فيلد قبل كده مش موجود في الفيلدات دي، واقدر اعمل ري اوردر والحاجات دي كلها اتكلمنا فيها بالتفصيل. انا مش عايز اعمل سيرش عن حاجه، انا كل اللي عايز اعمل مشروع جديد. الامبلمنتيشن بروجكت ده اسم العميل بتاعك ايه او اسم الشركه بتاعتك ايه؟ هقول له وليكن مثلا ME اكسس او XXM، ده اسم المشروع. طبعا شركة ملهاش معنى خالص يعني، بس أنا هعتبر خلاص إن هي ده اسم العميل واسم الشركة XXME. هنا عندنا في الابلكيشن كل حاجة بتعملها بيبقى ليها كود. الكود ده اوريدي حاجة عاملة زي البرايمري كي كده بتاع مثلا اسم المشروع، بتاع اسم القسم، بتاع اسم التريد، بتاع أي حاجة بيبقى ليها كود، بحيث إن هو بالكود ده بيبقى حاجة يونيك تقدر تسيرش عنها. ومن يعني الملاحظات المهمة جدا اللي انت لازم تعرفها ان اوريدي الكود ما بيبقاش فيه سبيس. يعني الاسم مثلا ممكن اقول له كده اكس اكس ام اي مسافة سبيس، سوري سبيس ام اي، لكن الكود ما ينفعش فيه سبيس. ممكن لو عايز تفصل ما بين كلمة اكس اكس وام اي تحط اندرسكور. والكود برضك بيكون كل الحاجة اللي موجودة او بص هنا عشان تسيب فوق سبيس، حط هنا اندرسكور. وفي نفس الوقت برضك الكود لازم يكون كابيتال ليتر مش سمول. يعني حتى انت هنا لو كاتب الاسم سمول تحت، لا هتكتب الكود كابيتال. طب الامبلمنتيشن بروجكت ده هيكون اساين مين؟ يعني مين الشخص اللي هيشتغل عليه؟ هسيبه باي ديفولت باسم اليوزر اللي انا داخل بيه اللي هو HR.HR. والستارت ديت بتاع المشروع ده هيبتدي امتى؟ المفروض هقول له مثلا هيبتدي 1/1/2020، وهقول له هنا نيكست. هيقول لي المشروع ده اكيد فيه اوفرنج معينه، يعني اكيد فيه موديولز معينه انت هتبتدي تشتغل عليها. فدي الخطوه اللي بعد كده ان انا احدد الاوفرنج اللي انا هتعمل فيه. اه دول التو اوفرنج اللي انا محتاجهم، اللي هو الورك فورس ديبلويمنت والديفلوبمنت. فعلهم. طبعا هنا انا فعلت خلاص الاولاني اللي هو الورك فورس deployment. فهحدد بقى الموديولز اللي أنا محتاجها، محتاج كل حاجة تقريبا، الكومبنسيشن والتالنت، ومحتاج كل حاجة، سوري الكومبنسيشن والابسنس والتايم اند ليبر. فهعلم على كل الموديول اللي أنا محتاجها، ده أنا تقريبا هعلم على كل حاجة. يعني دايما بيبقى في عندك زي موديول وفي سب موديول، فأنا هسلك على الموديول وعلى السب موديول اللي متاحة فيه. أنا آسف، كنسل أو بريك. هتأكد تاني بس إن أنا هما التو موديولز اللي أنا حددتهم، اللي هو ال deployment وال development.
تمام. هتأكد بقى أنا بسلكت على إيه. طبعا هنا على البيرو، محتاج أكيد البيرو، ومحتاج ماشي، محتاج مجموعة الموديل دي والتايم أند ليبر. مع كل الأوفرنج اللي أنا محتاجها زي ما احنا شايفين. وبعد كده ندخل على الورك فورس ديفلوبمنت. مجرد ما هعمل تشيك هنا هيحصل له سبان، اختار بقى الموديول اللي أنا محتاجها، وليكن محتاج الكارير، ومحتاج مثلا التالنت، ومحتاج الريفورمز. طبعا أنا مش محتاجة أي حاجة من دول، وأوريدي طبعا لما تيجي تتعامل العميل مش بتسلكت وخلاص، أنت بتشوف فعلا هو عامل سبسكرايب لإيه بالظبط عشان ما يحصلوش أي بلانكي مع أوريدي. هو أوريدي كده مفعل حاجة هو أوريدي مش دافع مقابل إيه. بعد كده تمام هقول له سيف أند أوبن بروجكت. ودي آخر خطوة أوريدي، فعلا كده مشروع أوريدي. أخدنا بالنا طبعا إن إحنا الموضوع اللي هو خاص بالتشارت اللي كان من شوية موجود، اللي فيه قد إيه إن التاسكات خلصت وحدة التاسكات إيه والحاجات دي كلها. هوريها لكم ونقدر نعدل الكلام ده منين حالا، أو بس أنا البروجكت خلاص اتكريت اوريدي كده. البروجكت تمام، حصل له كرييشن. طب لو انت في البروجكت طبعا عندي بيكون عباره عن مجموعه تاسكات، يعني انا كده في جزئيه الورك فورس ديفلوبمنت هعتبر ان خلاص انا كشخص داخل ب اتش ار خلصت كل حاجه مثلا خاصه بالجلوبال بالجول. اجي هنا مثلا على التاسكات الخاصه بالجول واقول له وليكن ان هي complete. لو في نوتس معينة أو حاجة وهقول له هنا save and close. كده اوريدي الستيتس بتاعتها بقت complete. البرفورمانس مثلا التاسكات بتاعتها exception frozen، فيها مجموعة exception معينة، أو completed هي خلاص خلصت بس with error، وأقول له save and close. طيب تاسك معين من التاسكات دي وليكن ده عايز أassign لي user، يعني مش أنا اللي هعمله، كل دي اوبشن موجودة. أجي هنا أقول له assign task وأحدد له اسم اليوزر اللي هو المفروض يبقى assign ليه. أجي هنا أقول له create، حط لي أسماء اليوزر اللي ده هيكون assign ليه، وليكن مثلا الفيرست نيم هلال search. ففي بالفعل هلال أهو، أقول له إن ده في هلال دوت اتش ار، أقول له هنا apply. لو في هنا يوزر تاني هختاره وأقول له برضك apply، أو خلصت هو اليوزر نفسه فأقول له done وأقول له save. يبقى أنا كده عملت assign التاسك ده ليوزر معين اللي هو اسمه هلال، هو اللي مسؤول. طبعا عندي هنا بقى فيو، والله عايز أظهر كولم معينة أو من عدمه يعني كولم هنا، وأقول له لأ اخفي لي كولم أو اظهر لي كولم معين، أو أقول له ري أوردر الكولم دي زي ما أنا عايز بقى. مجموعة تاسكات كده كده هنتكلم فيها إن شاء الله مع الوقت ونستخدمها، أوريدي اتكلمنا عنها في المحاضرة الأولى. عندي أكشن معين لو أنت حابب تعمل حاجة تأساين تاسك، تقدر في الستيتوس تري أوردر
فدي كلها من الاكشن عندك. طبعا لان انا في حاجات عملتها وفي حاجات لسه ما عملتهاش. لو دوست هنا بقى خلاص المره دي ده، ودوست على الشكل اللي هو بتاع الاوفر فيو ده، هلاقي اوريدي شكل الجراف مش زي المره اللي فاتت. المره اللي فاتت كان هو اوريدي في ستيكيوس واحده هي اللي متاحه، لا المره دي في هنا الوان اهو زي ما انت شايف. هنا بيقول لك الان بروجرس هيبقى باللون ايه، اللون الاخضر، وفي حاجات ان بروجرس صغيره قوي. اللي كومبليتد وليكن باللون الاصفر ده، فهو اوريدي هنا برضه في حاجات كومبليتد، وفي حاجات كومبليتد بالايزر ايرور بلون مختلف. ولو هنا رحنا على الاساينمنت تاسك، تمام، هتلاقي هنا والله السبلاي شين مش عارف بلاننج معمول لمين، معمول اليوزر، ورك فورس ديبلويمنت، الورك فورس ديفلوبمنت فلو، والريسورس ستيتوس. هنلاقي هنا اوريدي طبعا اليوزر اسمه اتش ار، ده داخل بيه الستيتس بتاعتي ايه. ولو في يوزر تاني عمل اي ستيتس كانت هتبان هنا طبعا عندي ان هو اوريدي في حاجات معينه خالص. هنقول له هنا ده، وده يبقى دي من فوائد الفانكشن سنتر مانجر، اللي هي زي ما احنا قلنا ان هي بتدي بلان كامله للمشروع. بلس ان هي بوصل منها للامبلمنتيشن بروجكت، وشفنا ايه هو الامبلمنتيشن بروجكت وبنتعامل معاه ازاي. عندي حاجه طبعا اللي هو التاسكات الاساسيه اللي احنا بنبتدي نعملها في الكور، ان احنا طبعا بالنسبه للموظفين ازاي ناد بيرسون، ازاي نمانج البيرسون دي او نمانج الموظفين، ازاي نعمل كل بقى التاسكات الخاصه بيهم، سواء ترانسفير هنقلهم من مكان لمكان، سواء ترمينيشن. فدي نموذج يعني من قصه الكور اتش سي ام بزنس بروسيس. بيقول لي اللي بيقوم طبعا بالبروسيس دي هو يوزر واحد في ناحيه معينه اسمها اتش ار سبيشالست. هو اللي عنده السكيورتي او اللي عنده الروم اللي هو يقدر يغير الموظفين وترانسفير ويكريت اقسام ويكريت حاجات كتير جدا. كل الكلام ده ورق ان شاء الله هنشوفه مع بعض. حاجه دايما بنستخدمها طول ما احنا شغالين، موضوع البروسيس. طول ما انت شغال هتلاقي مثلا نفسك بترن بروسيس معينه. لو الريبورتات، عشان الريبورتات دي تشتغل او يحصل لها سينك في تاريخ معين او في فتره بيريد معينه، البيريد دي ممكن تكون كل شهر، كل اسبوع، كل يوم، ايا كان. او مثلا يترن الابسنس، الغيابات، كل فتره معينه، او يترن بيرول معين كل فتره محدده. فدي اسمها عندي حاجه اسمها بروسيس. يعني طبعا ان انا برضك هنا بيتكلم معايا في المقدمه ان انت عندك في كونسبت الريبورتنج والاناليتكس، ودي احنا شفناها في الفيديو الاولاني. طيب تمام، ايه فكره البروسيس دي بقى واقدر اوصل لها منين؟ يقول لي طبعا ان البروسيس دي بيكون ليها دايما بروسيس والسكادول بروسيس، بيكون ليها جوب ديفينيشن معينه ووظيفه معينه بتقدمها، وبيكون ليها بعض البارامتر. البارامتر دي اللي من ضمنها الوقت والمعدل اللي هي هتشتغل فيه. طيب بوصل للبروسيس دي ازاي؟ لو جينا هنا من تولز، عندي حاجه اسمها سكادول بروسيس. ببتدي هون اقول له والله انا محتاج اعمل نيو بروسيس، محتاج اعمل اسكادول بروسيس جديده، واجي هنا اختار اسم البروسيس. طبعا بسيرش عنها لو هي مش موجوده، او لو هي اوريدي متاحه قدامي، ببتدي اعمل عليها عمليه سيلكت او سيرش من تحت على البروسيس على طول. تعالى مثلا نيجي نسيرش هنا نقول له في بروسيس اسمها مثلا بيلدينج وورك. دي بروسيس معينة بقدر بيها أعمل عملية كونفرت من العمالة اللي هم
مؤقته بحيث ان انا اعمل لهم كونفرت واخليهم عماله مثلا دائمه. فانا عندي في بروسيس اسمها فعلا ران convert pending worker automatic process، واقول له هنا اوكي. يبقى انا كده برن بروسيس معينه عشان خاطر اوريدي البروسيس طبعا ما عملتش سيلكت للاسف او ما اخترتهاش، ايا كانت البروسيس، وهقول له اوكي. البروسيس اللي انت عملتها دي هتسبمت خلاص كده على طول وتشتغل، يعني تشتغل على طول في الوقت ده، ولا تروح للبروسيس اوبشن، ولا تروح للادفانسد؟ تعالى كده نروح للادفانسد، ويجي هنا بقى الدور يقول لي والله دي هتشتغل اصلا از بوسيبل، هتشتغل يعني دلوقتي وخلاص، ولا ليها يعني سكادجول معين. هقول له لا، دي والله دي ليها سكادجول معين، تشتغل الفريكونسي بتاعها قد ايه، بشكل يومي ولا بشكل اسبوعي ولا بشكل شهري ولا ايه، ولا كل سنه ولا ايه بالظبط. فاحدد له مثلا ان هي ديلي، وابتدي احدد له بقى الايام الستارت والاند بتاعها، وفي الاخر بعمل سبميت للبروسيس. فده يعني ايه كلمه بروسيس؟ طبعا طول ما احنا شغالين يعني هنستخدمها ما تقلقوش، بس انا حبيت يبقى في الانترو دي ناخد انترو كامل، يعني نشوف كده الابلكيشن ماشي منين رايح فين، ويعني ايه الموديولز المختلفة دي وازاي بتتعامل مع بعضها، او ايه علاقة الكور بالابسنس بالبيرو. عرفنا ان الكور ده هو حجر الاساس اللي فيه الداتا الاساسية اللي على اساسها بقى اوريدي هطلع مرتبات او الموضوع البيرو، وعلى اساسها هشوف الغيابات بتاعت الناس اللي هي الابسنس، او التايم اند ليبر اشوف حضور وانصراف الناس، او التالنت ان هو اشوف بريفورمانس الموظفين اللي موجودين، واشوف مين المدير بتاع الموظف، والمدير نفسه حاطط جول او اهداف ايه للموظف ده واختلافه. فده كده يعني introduction بسيط، اتمنى ان هي ان شاء الله تكون يعني تكون فادتكم، وان شاء الله نبدا بقى في كورس الكور بشكل فعلي من اول محاضره. السلام عليكم.